نحكيو شوية على الحضور. ايمان اللي يشوف l'image تاع ايمان كيما بدات لدوكا ما كانش تغيير كبير، اكيد محافظة toujours على l'allure تاعها. est-ce que انت من الفنانات كيما تخدمي على le contenu تاعك، تخدمي اكيد على شكلك وعلى نقولوا نضاره بشرتك، على هاد الامورات اللي لازم يهتم بهم الفنان اكيد؟ انا نهتم بصحتي اول شيء، نحاول بقدر الامكان اني نهتم بصحتي، وهذا يبان ربما كيما على ينعكس على واش راكم تشوفوا. donc non، ما عندي لا سر لا والو. انا نقول لهم ربي نعمني بالحياه، نحب الحياه، نحب الناس، نحب هذه، je suis une personne passionnée، يعني كل حاجة نديرها في حياتي نديرها بقلب، بحب، ف ما عنديش سر.